ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكود ديال الانتيغرال على الموقع www.exomaro.com. دابا نشوفوا انتيغراسيون باغ بارتي. هاد الانتيغراسيون باغ بارتي ضروري بالنسبه للانتيغرال. الوغ كلشي يعرف العلاقه ديال الانتيغراسيون باغ بارتي. فوقاش كنطبقوها؟ حيت كيكون عندنا فونكسيون فوا فونكسيون اخرى. الا كانت فونكسيون نقدروا نطبقوا انتيغرال باغ بارتي. الوغ كما كنشوفوا المشكل اللي عندنا في هذا الانتيغرال هو شكون هاد الفونكسيون اللي غنختاروها او وشكون هاد الفونكسيون اللي غنختاروها في بريم. الا اختارينا فونكسيون او يعني خاصنا نكونوا عارفين الاشتقاق ديالها، يعني راه نحتاجوا الاشتقاق ديالها. الا اختارينا واحد الفونكسيون هي في بريم يعني خاصنا نعرفوا الداله الاصليه ديالها. هذا هو القصيد. داكشي علاش خرجت الكلمه ديال البيس، لان الا قلبنا الفونكسيون ما عرفناش اللي نختارو، عادي تبقى النهار كامل انت كدير الانتيغرال ما عادش يخرج لك. يعني خاصنا نعرفوا شكون اللي نختاروها او وشكون اللي نختاروها في بريم. داكشي علاش خرجت هاد الكلمه ديال البيس، كتسهل علينا الاختيار ديال او صافي ديال فونكسيون اي وفي بريم. الوغ هاد البيس هادي كما كتشوفوا كيتكون من اي عنصر فيه ارك سينوس، ارك كوسينوس، ارك طونجونت، ارك سينوس بارابوليك اكسيتيرا، ارك كوتونجونت. صافي اللي فيها ارك كنحطوها في ال وهي فونكسيون لوغاريتميك. اكزومبل ln log etc. ln de x. P polynôme. C'est quoi ça polynôme? Polynôme c'est une fonction اللي ما فيهاش الجذر واللي ما فيهاش الكسر، يعني كتكتب على شكل اكس او كاري زائد 5 اكس زائد 6. هذه بولينوم ما فيهاش الجذر وما فيهاش الكسر. الا ما فيهاش هاد الجوج هادو كنسميوها بولينوم. الوغ او اكسبونونسيال كلشي عارفها، او دو اكس اس سينوس كوسينوس طونجونت. هاد البارتي هادي اللي بزاف اللي كتبتها انايا صافي. الوغ علاش كنحتاجو هاد البيس؟ هاد البيس هي اللي كنختاروها او صافي. الا كان عندنا شي عنصر هنايا كنختاروه هو او. الا كان عندنا جوج عناصر هنايا وما عرفناش شكون اللي كنختارو او كنختارو الاول. الا كان ا و بي كنختارو ا، الا كان ا و ال كنختارو ا، الا كان بي و سي و اس كنختارو بي، الا كان او و اس كنختارو او. سي سامبل، كنختارو الاولى هنايا صافي. الوغ نديرو بيت اكزومبل باش تفهموا مزيان اشنو كنقول. الوغ نديرو واحد الاكزومبل سامبل. الوغ انتيغرال ديال واحد من هكا زيرو ديال اكس اكسبونسي جوج اكس ديال هكا جوج اكس على دي دو اكس. كما كنشوفوا ان اكس فونكسيون و اكسبونونسيال فونكسيون، يعني فونكسيون فوا فونكسيون. نقدروا نطبقوا عليها انتيغرال باغ بارتي. صبر نحيدو لي بور احسن باش ما نطولوش الفيديو. حيدو لي بور. الوغ دابا شكون اللي نختاروها او وشكون اللي نختاروها في؟ قلنا او هو العنصر الاولاني هنايا، اكس بولينوم ها هو صافي، اكسبونونسيال ها هو. شكون اللي سبق؟ بي البولينوم، يعني هذه هي اللي نختاروها او وهذه نختاروها في بريم. يعني غادي يجيو لهنايا عندنا او اللي اختاريناها هي اكس، يعني ان الاشتقاق ديال او ايكال 1. عندنا في بريم، شكون اللي اختارينها في بريم؟ هي اكسبونونسيال دو اكس. الداله الاصليه ديال ليكسبونونسيال جوج اكس هي جوج اكس. هي درنا الاشتقاق ديال هادي هبط جوج يعني على جوج صافي. الا درنا الاشتقاق ديال هادي غتعطينا هادي صافي، هي هاديك. الوغ دابا اش نديرو هادي في هادي ناقص انتيغرال ديال هادي في هادي في هادي، يعني اكس في اكسبونسيال جوج اكس على جوج ناقص كما كنشوفو هنايا ناقص الانتيغرال ديال واحد صفر. حيدنا لي بور ديال في ديال هادي فوا هادي في واحد شحال كتعطينا؟ هادي في هادي شحال؟ اكسبونسيال جوج اكس على جوج في واحدة كتبقى هي هاديك دي دو اكس ما نساوهاش. الوغ دابا عاوتاني غنحسبو الانتيغرال ديال هذا.
كما كنشوفوا ان واحد على جوج هادي سي ان كونستانت تقدر تخرج. هاد واحد على جوج تقدر تخرج هنايا تعطينا واحد على جوج. سي بيان، يعني يبقى لنا اكسبونونسيال جوج اكس. شكون هي الداله الاصليه ديال اكسبونونسيال جوج اكس؟ هي هادي اللي عندنا هنايا، يعني اكس اكسبونونسيال جوج اكس على جوج ناقص واحد على جوج فوا الداله الاصليه ديال هادي وهي اكسبونونسيال جوج اكس على جوج. صافي ايكال سي سامبل، هادشي ساهل بزاف. الوغ هادي مع هادي يعني تعطينا اكس على جوج اكسبونونسيال جوج اكس ناقص اكسبونونسيال جوج اكس على 4. سي سامبل. وما ننساش واحد الحاجه اللي قلناها ضروريه، بلس كونستانت، بلس واحد لا كونستانت. هاد بلس كونستانت ضروريه نحتاجوها. الوغ بالنسبه هنايا لان درنا بلس كونستانت لان هذا سي ان بريميتيف، ما عطاهناش لي بون، ما كتبناش لي بون. وكان كتبنا لي بون هنايا غادي نجيو لهاد البارتي هادي، نحيدو هذا، جينا للبارتي نجيو لهنايا غتعطينا لي بون اكزومبل 1 0 1 0، ونجيو لهنايا 1 0، ونجيو لهنا تكون هنايا اكزاكتومون كلشي 1 0 1 0، يعني هادي نعوضوها كامله 1 0. سي يعني الا عوضنا 1 0 اكس ما غاديش يبقى، يعني غادي يعطينا واحد النومبر صافي، غادي يعطينا واحد الكونستونت. اما بالنسبه للبريميتيف كيعطينا فونكسيون كتكون بلس كونستونت كيكون اكس، يعني كتكون واحد الفونكسيون. الوغ بالنسبه لهاد الاكزومبل سي سامبل، نزيدو شي اكزومبل اخر بالنسبه لهاد البارتي هادي، نحيو هكا الالين. نقولو حنا الالين كنعرفو ان البريميتيف ديال الين دو اكس على دي دو اكس شحال كيساوي؟ كيساوي اكس الين اكس، هذا هنا في البارتي الثانيه ناقص ماشي زائد ناقص اكس بلس واحد كونستونت. صافي نصورو ان في ليكزام تنسات لك انت هاد العلاقه، نقدروا نطبقوا لها انتيغرال بار بارتي، يعني ان هاد الانتيغرال شحال غادي يولي واحد في الين دو اكس، ها فونكسيون كونستونت، واحد راه فونكسيون كونستونت ثابت فوا الين دو اكس، هادي سي ان فونكسيون لوغاريتميك، يعني انها دي دو اكس. دابا المشكله شكون اللي غنختاروها او وشكون اللي غنختاروها في؟ قلنا او هو العنصر اللي ساق، الوغ فينا ا سي ان بولينوم، ها هي عندك الين دو اكس، الين دو اكس فين راها هي شكون اللي سابقه؟ فونكسيون لوغاريتميك سابقه، يعني هادي غنختاروها هي او وهادي غنختاروها هي في بريم. اصلا الا اختارينا الين دو اكس هي في بريم خاصنا الداله الاصليه ديالها، وحنا ما عارفينش اصلا الداله الاصليه ديالها، اوتوماتيكمون كاع بلا ما تخدم هادي بعقلك راه غادي دير هادي او هادي هي في بريم صافي. الوغ دابا نشوفوا شنو غنديروا، نطبقوا العلاقه ديالنا هنايا. نكتبوا عندك هنايا نسميو هذه هي او ايكال الين دو اكس، ياك يعني ان او بريم اشتقاق ديال الين دو اكس شحال هو؟ واحد على اكس سي سامبل، واحد على اكس. عندك هنايا في بريم اختارينا ايكال ا، لو انتغرال ديال ا هو انتغرال ديال واحد سي سامبل وهو اكس. سي بيان، دابا نديرو اللعيبه هادي في هادي، يعني اكس في الين دو اكس ناقص لو انتغرال ديال هادي في هادي ديال اكس على اكس، اكس على اكس ايكال 1، اكس على اكس كيساوي لنا 1 ديال 1 دي دو اكس. صافي درنا هادي في هادي ناقص الانتغرال ديال هادي في هادي. سي بيان، الوغ شحال غتساوي لنا؟ اكس اكس الين دو اكس ناقص شحال هو الانتغرال ديال واحد؟ ها هي الانتغرال ديال واحد هو اكس، يعني ناقص اكس بلس كونستونت لان ما عندناش لي بون هنايا. سي سامبلومون ها هي الا ما حفظتيهاش تقدر تجبدها في واحد نص ثانيه، واحد جوج دقائق بحال هكا، واحد دقيقه هكا، نص دقيقه تقدر تجبدها الا تنسات لك. يعني ان الين دو اكس البريميتيف ديالها وهي اكس الين دو اكس ناقص اكس بلس كونستونت. اما الا كان عندنا لي بون كيما العاده غتمشي لكم كيما كنشوفوا، حيت كيكون عندنا بريميتيف كتكون عندنا فونكسيون كيكون عندنا اكس. اما الا ما كانش بريميتيف كان لي بور هنا اكزومبل واحد زيرو، غادي يكون عندنا هنايا بحال كونستونت بحال هكا، وغادي يكون عندنا
هنايا واحد زيرو، يعني نعوضو اكس بواحد ونعوضو عاوتاني بزيرو. يعني هادي نشوفو شحال عطاتنا هنايا. عطاتينا هنا واحد، واحد في الين دو واحد، الين دو واحد هي صفر، غتبقى ناقص واحد، ناقص واحد. وهنا في صفر راه اكس في صفر صفر، وهادي في صفر صفر، يعني غتبقى ناقص واحد. إلا درنا لي بون يعني غتبقى كونستونت، فهمتو؟ الانتيغرال اللي كيكون فيه لي بون كتعطينا كونستونت، والبريميتيف كيعطينا فونكسيون بلوس واحد كونستونت، صافي. الوغ نزيدو واحد اكزومبل اخر، والفيديو الثاني ان شاء الله غادي ندخلو في شي اكزومبلات اللي كيكونوا صعاب شويه، فيهم ارك طونجونت اكسيتيرا. نشوفو دابا الانتيغرال ديال اكزومبل الين حتى هذا بحال هكا اكزومبل كيبقى واحد الين ديال جي ديال اكس. كيقول كيفاش اننا نطبقوا الانتيغرال بارتي في هذه البارتي هذه، وحنا ما عندناش فونكسيون فوا فونكسيون، عندنا فونكسيون مقسومه على فونكسيون، حنا نحولوها لفونكسيون على فونكسيون. شحال كيساوي شحال كيساوي لنا جي د اكس؟ كيساوي لنا اكس على واحد على جوج، صافي. اكس على واحد على جوج طلعناه للفوق، شحال غادي يعول لينا؟ اكس ناقص واحد على جوج، يعني غتولي لنا هذه الانتيغرال ديال الين دو اكس فوا اكس على واحد على جوج ناقص هنايا لان طلع هذا للفوق، صافي دي دو اكس. دابا عندنا فونكسيون فوا فونكسيون، عندنا فونكسيون الاول بولينوم، فونكسيون الجوجه فونكسيون لوغاريتميك. شكون اللي ساق بولينوم ولا فونكسيون لوغاريتميك؟ فونكسيون لوغاريتميك، يعني يو غادي نسميوها هادي يو، وهادي غنسميوها في بريم كيما هذا. يعني اننا غنجيو لهنايا عندنا يو ايكال الين دو اكس، يعني ان يو بريم ايكال واحد على اكس، باردون، واحد على اكس. غتجيو لهنا في بريم عندنا كتساوي اكس ناقص واحد على جوج. الانتيغرال ديالها شحال هو الانتيغرال ديال اكس اس ار؟ الانتيغرال ديال شحال كيعطينا اكس ار بلس ان على ار بلس ان، صافي. ار هو ناقص واحد على جوج زائد واحد، واحد هي جوج على جوج، يعني هادي ناقص هادي كتعطينا واحد على جوج، يعني تعطينا اكس واحد على جوج على واحد على جوج، صافي. فهمتوا هاد البارتي يعني؟ يعني ان اكس واحد على جوج شحال كتساوي اكس واحد على جوج؟ جي ديال اكس، صافي، مقسومه على واحد على جوج. واحد على جوج نقدروا نطلعوها الفوق، يعني تعطينا جوج، هاد جوج غطلع لنا، يعني جوج جي در جوج، يعني نحيدو هادي نعوضوها بجوج جي در جوج، جوج جي در اكس عفوا، جوج جي در اكس. سي سامبل ساهله بزاف. الوغ دابا نحسبو كيما العاده هادي في هادي، يعني جوج جي در اكس في الين دو اكس ناقص الانتيغرال ديال هادي في هادي، جوج جي در اكس على شحال؟ على اكس، صافي. سي بيان. دابا غنحاولو نزيدو اكس هنا ما نساوهاش، سي بيان. غنحاولو اننا نشوفو اشنو نقدرو نختزلو. نختزلو جدر مع جدر، يعني غتمشي لنا هادي وغادي يبقى لنا هنا جدر اكس، فهمتو؟ مشى جدر مع جدر بقات لنا جدر مشى وبقات لنا جدر اكس، صافي. هذا كونستون جوج يقدر يخرج كما العاده، يعني غادي يبقى واحد هنا كونستون يقدر يخرج هكاك. الوغ شكون هو هذا؟ هذا راه هو هذا اللي درنا هنايا. شكون هو هذا؟ هذا واحد جدر اكس، حنا نكتبوها مزيان. شحال كتساوي واحد على اكس واحد على جوج؟ هاد واحد على جوج طلعوها للفوق، شحال تساوي لنا؟ اكس على ناقص واحد على جوج، هي هادي. والداله الاصليه ديالها عرفناها، لقيناها كتساوي جوج جدر اكس، الداله الاصليه ديالها غنديرو لها هكا في كتساوي جوج جدر اكس، يعني الداله الاصليه ديال هادي هي جوج جدر اكس. نمحيو هكا، يعني غتعطينا جوج جدر اكس الين دو اكس ناقص جوج، الداله الاصليه ديال هادي هي جوج فوا جوج جدر اكس، ياك بلوس واحد الكونستانت كيما هذا. جوج جوج شحال؟ 4، يعني 4. سي تري بيان. نقدروا دابا نديرو لا ناقص، نقدروا بالنسبه لي بون كيما العاده لي بون هذاك ناخذ الكونستانت ديال درنا لي بون نعوضو. اما بالنسبه للبريميتيف كيما كنشوفوا
بلوس كونستونت. صافي غنخدمو ديما بهاد البريميتيف لانه ما كيتطولش الفيديو، مابقاش نعوضو عاوتاني، هاديك شي سامبل كتحسب هادي ناقص هادي سي سامبل. هذا انا في البارتي فايته. الوغ كما كنشوفوا هاد الانتيغرا كيتكون من دو فونكسيون. هاد الفونكسيون الاولى عباره على ارك طونجون، والفونكسيون الجوجه عباره على 3 اكس او كاري، هي بولينوم. صافي. الوغ نحاولوا اننا نشوفوا شكون اللي نختاروه اف وشكون اللي نختاروه جي بريم. قلنا الحصه الفايته شكون اللي نختاروه اف كنعتمدوا على كلمه البيس. صافي، كنعتمدوا على كلمه البيس. صافي. الوغ كما كنشوفوا ان ارك طونجونت كيتكون من كلمه ار. عندك بولينوم يعني هنايا شكون اللي سابق ارك طونجونت، يعني ارك طونجونت هو اللي نختاروه اف. سي سامبل. صافي. الوغ غنختارو، لقينا دابا عرفنا دابا شكون هو الفونكسيون اللي غنختاروه اف وشكون هو الفونكسيون اللي غنختاروه جي. عندنا اف كيساوي لنا ارك طونجونت اكس، و اف بريم كيساوي لنا الاشتراك ديال ارك طونجونت راه سي سامبل، واحد على واحد بلس اكس او كاري. هادشي راه قريناه في الاناليز، خاصكم حافظوا ضبط المسائل ديالك. الوغ عندنا جي بريم، شكون اللي اختاريناه جي بريم هو 3 اكس او كاري. الوغ الداله الاصليه ديال 3 اكس او كاري سي سامبل ايكال اكس اس 3، لان الا درنا الاشتقاق لاكس اس 3 شحال هو الاشتقاق ديال اكس اس 3؟ هو جوج اكس او كاري. هي هادي هي، عفوا 3، لان 3 نزل هنايا ونقصوا واحد هنا تعطيك 3 اكس او كاري. صافي. دابا نطبقوا اللعيبه ديالنا، نضربوا هذا في هذا، يعني اكس اس 3 فاش في ارك طونجونت اكس ناقص الانتيغرال ديال هذا في هذا، ديال اكس اس 3 على واحد بلس اكس او كاري دي دو اكس. سي سامبل. صافي، يعني ان هادي صافي نمحيوها، مبقيناش محتاجينها. صافي هنا صافي بقينا نخدمو المعادله ديالنا. هادي ساليناها. دابا المشكله عندنا في الانتيغرال ديال هاد البارتي هادي، كنديرو الانتيغرال ديال الانتيغرال ديال هادي. كما كنشوفوا ان هادي عباره على هنا او كاري اكس او كاري، هادي عباره على غاسيونيل، بولينوم تحت البولينوم. حيت يكون عندك ديما فونكسيون غاسيونيل، اول حاجه كنشوفوا اشنو كتقارن لو دوغري بليزيور دوغري، كتشوف فين كاين. كنشوفوا الاس الكبير اللي عندنا هنا، عندنا هنايا 3 وعندنا هنا 2، يعني الفوق هو اللي اكبر اس، يعني كنديروا القسمه الاقليديه. ديما الا كان الاس الفوق كبير كدير توجور القسمه الاقليديه. صافي، هذه ديما كتخدم. الا ما درتش القسمه الاقليديه امبوسيبل يخدم الانتيغرال ديالك راه ما يخرجش. صافي. الوغ ديما القسمه الاقليديه اكس او كاري اكس اس 3، وهنايا اكس او كاري زائد واحد. حنا بغينا اكس اس 3 فاش نضربو هنايا اكس في اكس او كاري تعطينا اكس اس 3، اكس في هذا زائد اكس. الو نديرو ناقص اكس اس 3 ناقص اكس تعطينا صفر. هنايا راه زائد صفر زائد صفر. صافي، صفر ناقص اكس هي ناقص اكس تعطينا هنايا. الوغ غتولي لنا اكس اس 3 على واحد زائد اكس او كاري كتساوي. الوغ اكس اس 3 شحال كتساوي هادي شحال كتساوي هادي في هادي زائد هادي. هادشي راه ساهل ديال القسمه، يعني اكس او كاري زائد واحد فاش في اكس زائد هادي يعني زائد ناقص اكس هي ناقص اكس. صافي، على كلشي على واحد زائد اكس او كاري، حتى هنا نيت على واحد زائد اكس او كاري. صافي، غنقدروا نختزلو هنايا بعد حسبنا الضرب، يعني تولي المعادله اكس ناقص اكس على واحد بلس اكس او كاري. سي بيان، يعني ان هذا شوف هذيك حولنا تبسطات ولات بسيطه. الوغ نمحيو هكا. ديما الا كانت فونكسيون غاسيونيل، شكون هي فونكسيون غاسيونيل؟ بولينوم على بولينوم. الا كان بولينوم على بولينوم كنشوفوا لا دوغري، شفنا الدوغري الفوق كبير ديما القسمه الاقليديه، يعني هذه تساوي لنا اكس اس 3 ارك طونجونت اكس ناقص انتيغرال ديال اكس
ياك انتيغرال ديال اكس ناقص نعوضوها هنايا اكس على واحد زائد اكس او كاري صافي على دي دو اكس. صافي نقدروا اننا نشتتو ليه عندنا الناقص هنا، نقدروا نديرو دي دو اكس هكا ناقص الانتيغرال هكا ديال دي دو اكس صافي نشتتو ليه عندنا هنايا الناقص ما عندناش الضرب. اذا كان عندنا الضرب ولا المقسومه من المحرمات اننا نجزئوهم، اما بالنسبه للزائد والناقص نقدروا نفرقوهم انتيغرال ديال هذا على انتيغرال ديال هذا. شحال كتساوي لنا هنايا اكس اس 3 ارك طونجونت اكس ناقص الانتيغرال ديال اكس. شنو هو الداله الاصليه ديال اكس؟ اكس او كاري على جوج، سي سامبل اكس او كاري على جوج سي بيان ناقص. بقى لنا دابا الانتيغرال ديال هذا. دابا كنشوفوا هذه فونكسيون راسيونيل، كنشوفوا الدوغري ديال الفوق صغير على الدوغري ديال تحت، يعني الناقص ما صالحاش. دابا نشوفوا الميثود الجوجه. دابا اشنو كنديروا؟ كنشوفوا دوك الدول الاصليه اللي كنحتاجو صافي، الدول الاصليه اللي نخدموها انايا. كنشوفوا الاشتقاق ديال التحت، الاشتقاق ديال التحت شحال هو؟ واحد صفر. الاشتقاق ديال اكس او كاري هو جوج اكس. واش يقدر يكون الاشتقاق ديال تحت الفوق؟ يقدر يكون الا زدنا جوج هنايا صافي. الا ضفنا جوج هنايا فوا دو صافي نقدروا نحصلوا عليها. والا ضربنا هنا الفوق جوج خاصنا نضربوا حتى في التحت جوج، يعني غنخرجوا هنا نضربوا في التحت على واحد على جوج. دابا المعادله ما تاثرش لان نقدروا نختزلوه بجوج وتبقى المعادله كما هي سي بيان. يعني تعطينا ناقص واحد على جوج. شحال هو الداله الاصليه ديال هذا؟ سي سامبل. اش عندنا؟ ال ان اف. الاشتقاق ديال ال ان اف شحال كيساوي؟ اف بريم على اف ياك. الاشتقاق ديال اف على اف بريم، يعني ان الانتيغرال ديال هذا كيساوي هذا العكس ديال الاشتقاق صافي. يعني انتيغرال حنا راه عندنا الانتيغرال ديال هذا يعني كيساوي هذا، يعني انتيغرال ديال هذا كيساوي ال ديال اف شكون هو عندنا هنا؟ هو التحتاني هو واحد زائد اكس او كاري بلس كونستانت ما نساوهاش. حنا خدمنا التمرين بسيط سي سامبل. خاصك غير تكون ذكي شويه وتعرف شنو تخدم في هذا بحال هذه سي سامبل. كنشوف واش الاشتقاق ديال تحت يقدروا يكونوا الفوق دونك قدرنا يقدر يكون يعني نطبقوا العلاقه ديال الالين. الو احنا حصلنا على الانتيغرال ديال هذا سي سامبل. نشوفوا شي اكزومبل اخر. الو شوفوا شي اكزومبل اخر بلا لا. الوغ نشوفوا الا جاك حسب انتيغرال ديال ارك طونجونت ارك سينوس ارك كذا، راه بوسيبل انك تحسب الداله الاصليه ديال ارك سينوس وارك طونجونت وارك كوسينوس. نحاولوا اننا نحولوا هنا نقدروا نحسبوا واحد ارك سينوس بحال ارك سينوس دو اكس. واش دا تحفظهم كاملين؟ لا بوسيبل. خاصك تعرف كيفاش تحسب. خاصك اول حاجه قبل ما تحفظ الداله الاصليه تعرف كيفاش جبدناها عاد تحفظها. الو الداله الاصليه ديال ارك سينوس ما كتحفظش، خاصك تعرف كيفاش تجبدها. الو نقدروا نحولوها ايكال، نقدروا نضربوا في واحد هنايا كاع باش ما تاثرناش المعادله. ها ان فوا الو يعني ان واحد في ارك سينوس. نطبقوا العلاقه ديال ارك سينوس كيبدا بها يعني ديريكتومون هاد الفونكسيون هادي غادي نختاروها اف، وهاد الواحد هذا نختاروه جي بري صافي. لان هذا واحد راه بولينوم وارك سينوس كيبدا با ارك يعني ا وهذاك بي و ا تبقى بي. الو نديرو اف شحال كيساوي لنا اف ارك سينوس اكس اف بريم. بالنسبه لارك سينوس ارك طونجونت ارك كوسينوس خاصك تحفظ الاشتقاق ديالهم ضروري. ارك هنا غادي يكون الجذر لتحت سي سامبل. هادشي خاص تكون حافظو عن ظهر قلب ماشي واحد ناقص اكس او كار صافي. الاشتقاق ديال ارك سينوس كيساوي واحد على جذر واحد ناقص اكس او كار. الاشتقاق ديال ارك طونجونت كيساوي واحد على واحد بلس اكس او كار ما كيكونش الجذر صافي. بالنسبه للجي بريم اللي اختارينا هي واحد. الداله الاصليه ديال واحد شحال هي؟ اكس. كلشي عارف هادي سي سامبل يعني نضربوا هذا في هذا نطبقوا العلاقه ديالنا يعني اكس في ارك سينوس اكس وهذا في هذا وهذا في هذا ناقص انتيغرال ديال اكس نديرو هكا اكس هذا في هذا على جذر واحد ناقص اكس او كار سي بيان دي دو اكس.
الوغ صافي هاد البارتي هادي ما محتاجينهاش، نحيوها باش تبقى لنا البلاصه هنا ما نديروش ليها صافي. الوغ قلنا توجور الا كان عندنا جذر كان ديما كدير الاشتقاق ديال الجذر عندك، ديما لقيتي جذر ديال اف، الاشتقاق ديال اف شحال هو؟ الاشتقاق ديال اف، الاشتقاق ديال جذر اف كنديرو الاشتقاق ديال اف الفوق على جوج جذر اف، كاينه ولا ما كايناش؟ صافي، يعني ان الداله الاصليه ديال هذه كتعطينا جذر اف صافي. الوغ شو واش نقدروا نحطوها هنايا؟ عندنا اف هي واحد ناقص اكس او كاري، سي بيان جوج راه سامبل، جوج راه نقدروا نزيدو، ها هو نقدروا نزيدو جوج هنا ونزيدو الفوق جوج. الاشتقاق ديال هذا، الاشتقاق ديال هذا الداخل هذا شحال هو؟ الاشتقاق ديال واحد ناقص اكس او كاري هي ناقص جوج اكس، ياك هو اللي خاصو يكون الفوق. حنا ضفنا لتحت جوج نضيفو الفوق جوج صافي. دابا اش خاصنا هنا؟ خاصنا الناقص هنايا، يعني نضيفو الناقص هنا سي سامبل. الا ضفنا الناقص هنا تغير الاشاره هنا تولي زائد صافي. الا كان زائد عاوتاني كتولي ناقص، كتغير الاشاره سي سامبل. دخلنا الاشاره لداخل ولا خرجنا راه بحال كيما كان. الوغ دابا حصلنا على هاد المعادله، ها هو الاشتقاق ديال الداخل ها هو، ياك ها هي جوج، احنا حصلنا على المعادله، يعني ان هذه شحال كتساوي اكس ارك سينوس اكس زائد الانتيغرال ديال هذا شحال كيساوي؟ هو جذر زائد جذر اف هي واحد ناقص اكس او كاري بلس كونستون. احنا خدمناها بزاف. نقدروا نديرو شونجمون دو فاريابل هنايا الا بغينا نطولوا علينا الحساب. تصور انك ما جاتك هذه الفكره هذه في راسك، نقولوا حنا نفترضوا انها ما جاتكش في راسك هذه الفكره هذه ديال هذا الجذر اف والاشتقاق والمسائل. نفترضوا اشنو كانت عندنا هنايا، نحيو هذا نعاودوها هنايا باش نكتبوها هنايا اكس ارك سينوس اكس ناقص اكس ارك سينوس اكس هادي في هادي ناقص الانتيغرال ديال الاشتقاق ديال هادي على هي اكس على جذر واحد ناقص اكس زيد. ياك هكا بعدا عطاتنا هي هادي. الوغ دابا حنا نفترضوا اننا ما عرفناش ديك الغولاسيون، نديرو شونجمون دو فاريابل. حيت كدير شونجمون دو فاريابل كتشوف هاد الوسط ديال الجذر كامل حولوا لواحد الفاريابل واحد، غنحطو اون بوز إيكغيك إيكال واحد ناقص إكس أو كاري صافي. تاني حاجة كنديرو الاشتقاق ديال دي دو إكس، حنا ما عندناش لي بون، ما عندناش المشكل دابا في هاد الشونجمون غادي يجيك ساهل. دي دو إيكغيك الاشتقاق ديال دي دو إيكغيك شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الاشتقاق ديال هذا هو ناقص جوج إكس دي دو إكس سي بيان. الوغ دابا نحاولو اننا هادي نحولوها لهاد البارتي هادي. عندنا اكس، عندنا هنايا اكس ارك سينوس اكس ناقص انتيغرال هنا غادي دو اكس صافي. عندنا هنا اكس، عندنا هنا الجذر هذا اش غادي يولي؟ وسط الجذر شحال غادي يولي؟ جذر اش؟ جذر ايكغيك صافي. عندنا هنا اكس في دي دو اكس شحال كتساوي اكس في دي دو اكس؟ الا جبنا ناقص جوج لهنا تعطينا ناقص دي دو إيكغيك على جوج، ياك تعطينا إكس دي دو إكس صافي. ها هي إكس دي دو إكس، ها هي إكس دي دو إكس غنعوضوها بهذا، يعني تعطينا هنا جوج وهنا ناقص دي دو إيكغيك سي بيان صافي. دابا سهلت علينا الغولاسيون. هادي كونستونط غتخرج، هادي كونستونط غتخرج جوج والناقص هادي يخرج. الا خرج الناقص غادي يولي هنا زائد واحد على جوج صافي سامبل. شكون هو الداله الاصليه ديال واحد على جذر إيكغيك؟ الداله الاصليه ديال شحال كيساوي؟ شحال كيساوي هذا بعدا نحولوه باش نسهلو علينا؟ كيساوي واحد على إيكغيك واحد على جوج كيساوي إيكغيك ناقص واحد على جوج. سي بيان. دابا الداله الاصليه ديال هذا اكس اس ار، الداله الاصليه ديالها شحال كتساوي؟ اكس ار بلس ار
على ار بلس ان. صافي، يعني الدالة الأصلية ديال هذا شحال كيساوي؟ ها هو التكامل ديال هذا شحال كيساوي؟ الدالة الأصلية ديالي هو ار هو هذا ناقص واحد زائد واحد، يعني كيساوي واحد على جوج، يعني إكس واحد على جوج على واحد على جوج. هنا عندنا إيكغيك. صافي، شحال كتساوي هادي؟ واحد على جوج طلعت تولي جوج جذر إيكغيك. صافي، يعني الدالة الأصلية ديال هادي هي جوج جذر إيكغيك. الوغ شي سامبل هادشي، جوج جذر إيكغيك، جوج جذر إيكغيك باش ما نساوهاش. يعني الدالة الأصلية ديال هادي شحال كيساوي؟ جوج جذر إيكغيك فوا جوج جذر إيكغيك. جوج مع جوج كتمشي، يعني كتبقى لنا إكس أرك سينوس إكس زائد جوج مع جوج مشات بقات لنا جذر إيكغيك. تحت البروف هكا لا، تجي تعوض إيكغيك بالقيمة ديالها. شحال هي إيكغيك؟ القيمة ديالها شحال هي؟ هي واحد ناقص إكس أو كاري بلس كونستونت ديالنا. صافي، هذا الشيء يمكن اللي لقينا في البارتي هو هذا الميس. صافي، هادشي اللي لقينا في البارتي فايته. الوغ إكس أرك طون أرك سينوس إكس زائد جذر ديال واحد ناقص إكس أو كاري زائد كونستونت. سي سامبل كما كنا كنشوفو في البارتي فايتين. كنا كنعطيو واحد الإكزومبل سامبل، يعني أن كنديرو انتيغرال بار بارتي مرة واحدة كنلقاو النتيجة. فهاد الإكزومبل هذا إن شاء الله غادي نقدرو نديرو كثر من مرة، يعني أننا ونشوفو ميثود دو طابلو بعدا، ونشوفو فوقاش كتخدم لا ميثود ديال الطابلو. الوغ كما كنشوفو اول حاجه في انتيغرال بار بارتي وهي كلمه البيس. خاصنا شكون اللي نختاروا جي وشكون اللي نختاروا اف. كنعتمدوا على كلمه البيس. اللي ما شافش الدرس اللي فات يمشي يشوفو باش يفهم شنو كنقولوا. الو عندنا الفونكسيون الاولى وهي اكس او كاري، يعني انها فونكسيون بولينوم، يعني كتكون من الحرف ديال بي في كلمه البيس. عندنا كوسينيس بيربوليك ديال جوج دو اكس وهي اخر كلمه في البيس وهي اس. يعني ان بي تبقى اس، يعني بي هي تاخذ لنا العنصر جي فونكسيون جي و اس تاخذ لنا اف دو بي. هادشي راه فهمناه. الوغ يعني عندنا جي اختارينا كيساوي اكس او كاري، يعني جي دو بريم شحال كتساوي هنا؟ شارج جي دو بريم هي جوج دو اكس. عندنا اف بريم اختارينا كتساوي سي اش دو اكس، يعني ان الاشتقاق ديال سي اش دو اكس ماشي اكس، عندنا جوج اكس جوج اكس. كنعرفوا ان لو انتيغراسيون ديال سي اش ديال اكس كيساوي لنا سينوس بيربوليك ديال اكس. صافي، الا كان عندنا هنايا واحد ا، يعني غتكون عندنا ا هنايا وعندنا مقسوم على ا. صافي، واحد ا وهو واحد الكونستونت فاريبل بحال 5 6 7. يعني في هذا الاكزومبل هذا الداله الاصليه ديال سي اش ديال جوج دو اكس هي اف كتساوي لنا سينوس بيربوليك ديال جوج دو اكس على جوج. صافي، الوغ عندنا كوسينوس بيربوليك ديال جوج دو اكس كتساوي لنا سينوس بيربوليك ديال جوج دو اكس على اكس، الانتيغرال ديال الداله الاصليه ديالها بريميتيف نتاعها. الوغ دابا نطبقوا اللعيبه ديالنا هادي في هادي. الوغ يعني اكس او كاري فاش؟ في هادي في سينوس بيربوليك ديال جوج دو اكس على جوج ناقص الانتيغراسيون ديال هادي في هادي ديال جوج اكس اس اش دو جوج اكس على جوج. الوغ جوج غتمشي مع جوج غتبقى لنا هادي دي دو اكس. الوغ كما كنشوفوا ان هاد الكتابه هادي جوج مشات مع جوج، يعني غتمشي لنا جوج وغتمشي لنا هاد جوج، غتبقى لنا نمحيو هاد اكس ونعاودو نكتبوها، غتبقى لنا اكس في اس دو اش دو جوج اكس. وهذه ما عندناش الداله الاصليه ديال، يعني خاصنا نعاودو عاوتاني واحد الانتيغراسيون بار بارتي واحد اخر، يعني ان هذه فونكسيون كما هذا وهذه فونكسيون. الوغ هاد الفونكسيون هادي بولينوم، وهاد الفونكسيون هادي السينوس بيربوليك ديال جوج اكس وهي اخر كلمه في البيس يعني اس، يعني هادي نختاروها هي جي وهذه هي اف كما هذا. الوغ غنحطو هنايا نمحيو هذا
محتاجينش لا نعاود نكتبوها هنا. سي بيان. جي اختاريناه هو اكس، يعني الاشتراك ديال جي بريم شحال هو؟ واحد. بي اف بريم اختاريناه اس دو اش دو اكس ديال جوج اكس، عفوا جوج اكس، يعني الدالة الأصلية ديالو شي سامبل جوج ديال كوسينيس بيربوليك ديال اش دو جوج اكس. سي بيان. يعني أنه نطبقوها هنايا، نعاودو نطبقو الغولاسيون اللي عندنا. هنا تعطينا اكس او كاري فوا سي اش اس اش دو جوج اكس على جوج ناقص، نطبقو العلاقة ديال اللي عندنا هنايا هادي في هادي، يعني اكس نديرو الأقواس منساوهمش، اكس في سي اش دو جوج اكس على جوج ناقص انتي. كنطبقو غير هاد الغولاسيون بالنسبة لهادي صافي، درنا انتيغراسيون باغ بارتي بالنسبة لهادي، طبقنا هاد الغولاسيون اللي عندنا هنا، يعني هادي في هادي ناقص انتيغرال ديال هادي في هادي ديال سي اش ديال جوج اكس على جوج دي دو اكس. سي سامبل ستو الاقواس ديالنا. الوغ كيما كنلاحظو عندنا جوج كونستونط تقدر تخرج، واحد على جوج خرجوها هنايا، واحد على جوج. دابا عندنا الانتيغراسيون ديال هاد بريميتيف ديال هاد سي اش جوج دو اكس. سي سامبل شحال كيساوي بريميتيف ديالها؟ كيساوي سينوس بيربوليك ديال جوج اكس على جوج. سي سامبل صافي. الوغ يعني انا غادي يولي لنا المعادله تولي لنا، نسميو هذا انتيغرال اي، يعني اي انتيغراسيون اي شحال كيساوي لنا؟ غتساوي لنا اكس او كاري فوا سي اش اس اش ديال جوج اكس على جوج ناقص، نحيدو الاقواس، يعني نحيدو الاقواس الناقص هنا، هنا تولي زائد ناقص اكس فوا سي اش ديال جوج اكس على جوج زائد واحد على جوج. الانتيغراسيون ديال هادي هي هادي، يعني ديال اس اش ديال جوج اكس على جوج، وما نساوش بلوس كونستون. صح حنا خدمنا الانتيغراسيون ديالنا كيما كتشوفوا انها متعبه شويه انتيغراسيون، وراها انتيغراسيون اخر، وراها بالنسبه للانتيغراسيون بار بارتي جوج مرات طبقناها كتجي شويه طويله. الوغ نديروا واحد الميثود سهله احسن من هاد الميثود هادي، كتسمى ميثود دو طابلو. سي سامبل اجي نوريكم كيفاش كنطبقوا هاد الميثود. الوغ نخليو النتيجه باش نشوف واش صحيحه ولا لا هاد الميثود في هاد الاكزومبل ولا لا. نديرو بحال هكا. الوغ كتسمى ميثود دو طابلو، كترسم لي الطابلو ديالك. سي سامبل طابلو كنرسمو الطابلو، كنحطو جي بريم و اف. الوغ سي بيان، ها هو نديرو هكا خليوه هكا. سي بيان. الوغ جي بريم، جي بريم شكون هو جي بريم؟ هو اللي كنقولو كنختاروه في البيس، هو الحرف الاول، هو هذا هو اللي كيكون الاشتقاق ديالو منتهي. ديما جي بريم هو اختاروا هو الاشتقاق ديالو منتهي. هاد اكس او كاري الا درنا له اشتقاق 1 2 3 حتى 6 غادي يعطينا صفر في التالي، يعني اكس او كاري الاشتقاق ديال اكس او كاري غتعطينا جوج اكس، الاشتقاق ديال جوج اكس غتعطينا جوج، الاشتقاق ديال جوج ها صفر. سي سامبل. اف وهي الداله الاصليه كتمشي، هذه كتمشي بها بالاشتقاق، وهاد اف كتمشي بالداله الاصليه، يعني الفونكسيون الزوجه وهي كوسينوس بيربوليك ديال جوج اكس. الداله الاصليه ديال كوسينوس بيربوليك ديال جوج اكس هي سينوس بيربوليك ديال جوج اكس على جوج. سي سامبل. والداله الاصليه ديال هذه عاوتاني هي 4 على كوسينوس ديال بيربوليك ديال جوج اكس. سي سامبل. والداله الاصليه ديال هذه نزيد نربطو هكا شويه صفر هنا. الداله الاصليه عاوتاني ديال هذه غتعطينا جوج في هذه هي 8 ديال سي اش اس اش دو جوج اكس. سي سامبل. الوغ دابا اش غنديرو؟ غنديرو هذه في هذه، وهذه في هذه، وهذه في هذه. سي سامبل. وغنديرو هنايا الاشاره. باش كنبداو بلوس بلوس موان بلوس، الا زاد هنا بلوس موان بلوس موان بلوس موان بلوس موان تنساليو كنبداو غير بلوس. الوغ سي سامبل كنديرو هذه في بلوس ديال هذه، يعني انها تعطينا اكس
او كاري على سي اش اس اش ديال جوج اكس على جوج. صافي. هادي ف ناقص هادي يعني عطينا الناقص هنايا جوج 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 غتمشي مع جوج هنايا غتبقى لنا اكس ويبقى لنا لتحت جوج وتعطينا سي اش ديال جوج اكس زائد اخر وحده هي جوج هادي يعني غتعطينا هنا جوج في 4 هي 8 يعني جوج غتمشي مع جوج غتبقى لنا سي غتبقى لنا اس اش ديال جوج اكس على 4. كما كنشوفوا في ذا خدمنا هو هاد النتيجه هي هاد النتيجه كما تشوفوا اكس او كاري ها هي سي ها هي سينوس بيربوليك ديال جوج اكس على جوج ناقص اكس ديال سي اش اكس. هنايا راه واحد على جوج في هادي يعني واحد على جوج في هادي يعني جوج في هذا يعني 4. صافي يعني 4 كما كنشوفوا هنا 4 على اس اش ديال جوج اكس بلس كونستونت هنا. يعني هاد الميثود سي سامبل. الا عطيني هنا اكس اس 7 اكزومبل يعني ان هاد الميثود الاولى اللي درنا صعيبه غتبقى ساعتين هاد باش تخدمها. اما الا درتي ميثود ديال جدول في ساعه كتخدمها. هاد الميثود ديال جدول ماشي توجور صحيحه وهذه هي المشكل اللي فوقاش كتكون صحيحه في 6 ديال الفونكسيون. انا نعطيهم 6 ديال الكتابات فاش كتكون صحيحه 6 ديال الكتابات يعني انك تكون تكرار دوري لهذيك الفونكسيون كتكون كتكرر مع 5 6 7. صافي. الوغ غنشوفو ليكزومبل الاول الكتابه على شكل اكس اس ان اس اش 2 ا اكس بحال هكا دي 2 اكس كما درنا في هذا ليكزومبل. هذه نقدروا نطبقوا فيها ميثود دو طابلو. كاينه الجوجه كتابه الجوجه اللي نقدروا نقدروا نطبقوا فيها ميثود دو طابلو وهي الانتيغراسيون ديال اكس اس ان ديال السينوس بيربوليك ديال ا اكس دي 2 اكس حتى هي الكتابه الثالثه وهي الانتيغراسيون ديال اكس اس ان ديال كوسينوس ا اكس دي 2 اكس. الوغ الرابعه عندنا 6 الكتابات اكس اس ان ديال سينوس ا اكس على دي 2 اكس. الكتابه الخامسه وهي اكس اس ان على اكسبونونسيال ا اكس على دي 2 اكس. والكتابه السادسه هذه كيتحط بزاف في الاكزام الانتيغراسيون ديال اكس اس ان ديال واحد النومبر عدد كونستونت اس اكس على دي 2 اكس. الوغ هاد 6 الكتابات نقدروا نطبقوا فيهم ميثود ديال الطابلو. الوغ دابا نكملوا الكور ديالنا. الوغ نديروا شي اكزومبل انتيغراسيون نديروا انتيغرال ديال اكس او كاري شي حاجه بسيطه في 3 اس اكس على دي 2 اكس. الوغ كما كنشوفوا هذه هي هاد الكتابه ها اكس ان وهي جوج 3 هي ا و اكس هي اكس. كما كنشوفوا هاد اكس خاصو ياخذ لنا واحد العدد صحيح طبيعي موجب ان خاصها تكون عدد صحيح طبيعي موجب. يلا قيدوا هاد اللعيبات هادو ونخدموهم. الله نخدموا هاد ليكزومبل هذا ونتلاقاو في الفيديو الثاني ان شاء الله حيت نخدموا هاد ليكزومبل. الوغ هاد ليكزومبل كما كنديروا كنختاروا شكون هو الاشتقاق اللي منتهي هو اكس او كاري يعني هادي نختاروها جي بريم وهذه هي اف. صافي لان هذا اشتقاق منتهي. الوغ غنديروا هكا. الوغ عندنا جي بريم وهذه هي اف. الوغ عندنا اكس او كاري نديروها اشتقاق اكس او كاري الاشتقاق ديالها هو جوج اكس الاشتقاق ديال جوج اكس هي جوج الاشتقاق ديال جوج هي صفر. الوغ 3 اس اكس 3 اس الداله الاصليه ديالها شحال هي 3 اس اكس على الين 3 الين 3. والداله الاصليه ديال 3 اس اكس الين 3 نسيو هادو عندنا جوج هنا 3 اكس الين 3 في الين 3 هي الين 3 او كاري وعندنا الزيرو. الداله الاصليه عاوتاني ديال هادي هي 3 اكس على الين 3 اس 3. سي سامبل كما العاده هادي في هادي هادي في هادي وهادي في هادي. صافي
اشاره ما تنساوهاش، الزائد الناقص الزائد. الوغ الانتيغرال ديال هذا نسميوه اي، يعني اي شحال كيساوي؟ كيساوي هادي في هادي، يعني اكس او كاري في 3 أس اكس على لين 3 ناقص، لأن عندنا الضرب، ناقص جوج اكس في 3 أس اكس على لين 3 او كاري. عندنا الزائد هنايا، زائد جوج جوج في زائد 3 أس إكس على لين 3 أس 3. سي سامبل. بلوس كونستونت ما نساوهاش لأن عندنا هنا بريميتيف. ألوغ كما كتلاحظوا في ساعة خدمناها بالميثود ديال الطابلو. هاد الميثود ديال الطابلو نعاودو الشرح ديالو. الميثود ديال الطابلو فوقاش كتكون صحيحة؟ غير في دوك 6 ديال اللوكا، دوك 6 ديال الكتابات اللي كتبتهم هما فوقاش كتكون صحيحة. الا كان خارج على دوك 6 ما تطبقوش هاد ميثود دو طابلو. الوغ نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. سي سامبل. المهم انتيغرال ديال 3 ان 3 اس اكس راه هي 3 اكس اس على لين 3، راه سي سامبل. غندير واحد ليكزومبل باش تفهموا. 3 اكس الا درنا بالاشتقاق، صافي الا درنا 3 اكس اشتقاق 3 اس اكس، باش نديروا الاشتقاق اش كندخلوا لين و اكسبونونسيال، صافي. يعني كتعطينا اكسبونونسيال لين 3 اس اكس ايكال هاد اكس هادي تهبط لنا هنا، قاعده ديال الالين اكس عامله الين 3. الوغ دابا نديروا الاشتقاق ديالها، صافي. الاشتقاق ديالها شحال كيساوي؟ كيساوي الاشتقاق ديال هادشي الوسط، الاشتقاق ديال اكس الين 3 فوا اكسبونونسيال اكس الين 3. سي سامبل. الوغ الاشتقاق ديال هادي عندنا كونستونت، وهذا الاشتقاق ديال اكس واحد، يعني تبقى ايكال الين 3، صافي. اكسبونونسيال اكس الين اكس شحال كيساوي هذا؟ الا جبنا اكس جبناها عاوتاني لهنا شحال غتعطينا؟ غتعطينا 3 و 3 أس إكس، صافي. يعني حنا بغينا الدالة الأصلية ديال 3 إكس. يلا نشتقو شي حاجة تعطينا 3 إكس، يعني الاشتقاق ديال هذا مقسومة على لين 3، صافي. يعني الاشتقاق ديال هذا غادي يساوي لنا، إلا اشتقينا تعطينا لين 3 غتعطينا 3 أس إكس. ها هي الدالة الأصلية، يعني الدالة الأصلية ديال 3 أس إكس كيساوي 3 أس إكس على لين 3. ونفس العملية هادي كونستونت كيبقى الاشتقاق ديالها يعني على أو كاري عاوتاني الدالة الأصلية ديالها هادي على أو كاري لتحت، يعني 3 أو كاري على 3 إكس إكسيتيرا كيما بقينا هنايا. سي سامبل. ألوغ نتمنىكم أنكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله بالنسبة للانتيغراسيون. نتمنىكم حظ موفق في الدراسة ديالكم.